اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نلتقي من جديد ان شاء الله، يلقاكم الفيديو تاعي في احسن الاحوال. هنا راكم تشوفوا هنا معني جخلوطه خلوطه، صبحت مع الروتين تاع رمضاني كيما مالفين مع رمضان. ربي يفوت علينا بالصحة والستر ان شاء الله. نقيت جلبانتي والقرنيع تاعي، كاين اللي يقولها قرنون، كاين اللي يقول لها القرنوع، كاين اللي احنا نقولها قرنيع. هنايا درت كوكوطه، درت شوية دجاج قعدت نقلي فيه مع البصل مرابي. عندي اليوم طاجين، درت طبق رئيسي طاجين تاع الجلبانه. هنايا درت بطاطا des rondelles قليتها، درتها roulée. هنا درت فلفل احمر وكركم وراس الحانوت وفلفل كحل، ودرت عويد صغير تاع قرفه، انا درت غير نصه. ودرت هنايا على ربع معلقه تاع ملح، ودرت نص معلقه تاع طماط شاقوطي. ايوا وقعدت درت شوية هكا تاع الماء باش هذاك البصل ما ينحرقليش. وعاود درت الجلبانه غير شوية هكا تقلق باش دير الاخر، ودرت الزعفران في الماء ومرقت به. هذاك الماء عمركم ما ترموه على اللحم، parce que اللحم يطيب لكم بيض، ديروه مع ال côté. كي تقعدوا ترموا ما ترموش directement الماء فوق اللحم direct، parce que تكونوا تقلوا اللحم وترموا فوقه الماء يخرج لكم اللحم تاعكم بيض ما يخرجش احمر. اي انا درت هذاك من بعد كي درت الجلبانه ومرقت، عاد درت هذاك القرنيع مع الجنب وبلعت كوكوطه تاعي. وهنا قعدت نقلي في بطاطا. هنا شمخت ال papier cuisson، شمخته وقعدت نستف فيه البطاطا كي قليتها. هنايا ستفتها حبه فوق حبه باش ما تنحليش. رمضان يبغوا هاد الصوالح، الانسان غير يشتها، هي الصح في العبادة وكاع الانسان يشتها وكاع، mais واحد ما تاني لا للتبذير. ان شاء الله كما قال ما نكونوش من المبذرين. ان شاء الله يا ربي يفوت علينا بالصحة والعافية ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي يفرج علينا وعليكم يا ربي. المهم انا هنايا درت هذيك الصوص تاع الفرماج، عاود زدت الفرماج وروليته وزيرته papier cuisson، قلت لهم ودخلته الكوشة باش يذوب هذاك الفرماج ويشد روحه. وهنايا درت البوراك، انا اليوم خيرت درته سيجار، ايوا وغلقته بشوية تاع الفرينة باش يشد روحه ما ينحليش كي نجي نقليه. وهنايا حتى هنايا كي وجدت كنت سايق قبل الفطور غير بدقائق، وجد ال roulé تاعي درته في ال côté تاع الطبسي. ايوا وقعدت نحط الجلبانه والقرنون تاعي. وهذه هي وصفه تاع اليوم، ان شاء الله تكون نالت الاعجاب تاعكم. طاولة بسيطة، كل يوم واحد الانسان يبدل وصاي ان شاء الله، والصح في العبادة ان شاء الله يا ربي. تكون نالت الاعجاب تاعكم، ونتلاقوا في ساعة الخير ان شاء الله، نتلاقوا في وصفه اخرى. تبقوا على خير.